الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم. هذا لا دوزيام فيديو إن شاء الله نديرو فيها لا دوزيام بارتي ديال لا كوريكسيون ديال لا سيري دو ريفيزيون بالنسبة للشابيتر الأول ديال لا ميكانيك كونتيك. لا بروميير فيديو درنا فيها الغيونمون ديال الكور نوار، هادي غادي نديرو فيها ليفي فوتو إلكتريك. على قابل إن شاء الله من هنا للقدام نديرو عاوتاني اون سيري وحدة أخرى، ولكن بغيت نمشي زعما بلو فيت لأن لي كونترول ديالكم قربو متفقين، باش هكذا نكمل أو ماكسيموم من هنا 3 أيام حتى نكمل الباكي دوند، واللي بقى في لي بوتونسييل حتى هما نديرهم ندير ليكواسيون شرودينغر على امل باش ندير لكم حتى لوبتيك فيزيك ان شاء الله. متفقين؟ بيان. نقدر ندير لوبتيك فيزيك غدا الا لقيت ليها ديجا الوقت، نقدر نديرها غدا، ولكن خاصني نكمل معكم ضروري هاد لا سيري. كيبقى لي غير الوقيته في الليل هي اللي كنسجل فيها هاد لي فيديو دو كوريكسيون. دونك بالنسبه للدوزيام اكزرسيس راه غتلقاو لا سيري في لا ديسكريبسيون ليان جوجل درايف. Premier exercice, petit a. Il nous demande de définir l'effet photoélectrique. Qu'appelle-t-on l'effet photoélectrique? Tout simplement, l'effet photoélectrique ou l'éjection d'un électron qui se trouve à la surface d'un matériau par l'action de la lumière. Donc, ملي كنضوي une surface d'un matériau وكنعبر بلامبيرمتر كنلقى un courant électrique qui circule. Donc هنا كنقول c'est l'effet photoélectrique. Donc par définition ونسهلوها على راسنا نقولوا l'éjection. Donc نقولوا l'éjection des électrons par l'action de la lumière. Tout simplement, c'est l'effet photoélectrique. Bien. Petit b, la série Diana, il nous demande de définir la longueur d'onde seuil d'un métal. Donc, en termes de fréquence ou de longueur d'onde. Il est quand la longueur d'onde كبيرة bien évidemment كتكون la fréquence صغيرة. علاش؟ خاصكم تعقلوا على أن nu اللي هي la fréquence كتساوي دايما c sur lambda. Donc هادو بجوج c'est inversement proportionnel. إلا كبرت هادي كتصغر هادي، ولا صغرت هادي كتكبر اوتوماتيكمون لا فريكونس. ملي كنقولوا فريكونس كبيره كنعنيو ان داكشي اللي كنهضروا عليه موان انرجيتيك. الوغ ملي كتكبر لا فريكونس يعني كتكون بلو انرجيتيك. الا سولتكم مثلا قلت لكم لا فريكونس ديال لا لوميير فيزيبل هي 10 بيسونس 14 هرتز، شنو كتعني فيزيكمون؟ كتعني ان لي زوسيلاسيون، حيت كنا كنعرفوا ان لا لوميير il oscille. دونك لي زوسيلاسيون ديال لا لوميير بار سكوند هما 10 أس 14 المرة. يعني هادي كتبقى تلعب 10 أس 14 المرة. شوفوا داك العدد اللي عرفتو تقراوه في السكوند. دونك هادي هي 10 بويسونس 14 هرتز. متفقين؟ هذا هو المعنى ديالها. دونك قد ما اوسيلات بزاف قد ما كتكون عندها اون انرجي بلو فورت. دابا نهضروا على لونغور دوند سوي دان ميتال. دونك لا لونغور دوند سوي باغ ديفينيسيون هي لا فالور ماكسيمال ديال لامدا اللي يقدر يكون عندي فيها ليفي فوتو الكتريك تو سامبلومون. دونك غادي نقول بلي سي la plus grande valeur de lambda pour laquelle on peut avoir l'effet photoélectrique. Bien, tout simplement. J'espère تكون غير l'écriture باينة. إذا ما كانت شي حاجة باينة قولوها لي، نخلي لا فيديو ونأميليوري لا كاليتي عاوتاني ونعاود نابلوديها في يوتيوب. Bien, donc petit c, il nous demande quelle est ولا شنو هي la définition de l'énergie d'extraction d'un électron d'un métal. Bien, سهلة باش نفهموها بالزربة. إلا خديت un atome, le noyau ديالو il attire les électrons vers lui. هاد الالكترون بيجي في واحد البوتونسيال. داكشي علاش كتقراو في ليكواسيون شرودينغر كديروا لا ريزوليسيون ديال ليكواسيون في لي بوي دو بوتونسيال. بحال دابا هذا راه طايح في بوتونسيال. متفقين؟ غتعرفوا حتى في الماتيريو غادي تعرفوا التيوريم ديال ما عقلتش على شنو سميتو، مي واحد ديال لي زيليكترون ليبر. لي زيليكترون ليبر وديروا لا ريزوليسيون ديال ليكواسيون شرودينغر في الماتيريو 2.
دونك علاش كنقراو لي بوي دو بوتونسييل في الميكانيك كونتيك؟ غير بوغ لا ريزوليسيون ديال لي بروبليم اللي غنلقاو في الماتيريو، في الغالب غنلقاوها في لي ماتيريو. دونك هنايا هذا بييجي بواحد لينيرجي، انت باش ديه ليها لهاد لاطوم شنو خاصك؟ خاصك اون انرجي بلو غروند. ديك لينيرجي، داك لو ترافاي كو تو دوا فورني كنسميوه travail d'extraction. Donc, dans la définition, donc, c'est l'énergie qu'il faut donner à un atome pour arracher un électron باش ما تخلطش ليكم مع l'énergie d'ionisation. Il y a presque une ionisation. علاش؟ لأن مثلا نعطيكم مثال، ملي كيسيركولي لو كورون إلكتريك في ان فيل ديال النحاس ولا ديال لاغون ولا كيف ما بغا يكون، ولا ديال حتى لاغون ولا الذهب ولا الله، المهم ملي كيسيركولي هذا ما كيعنيش ان لي زاتوم ديال داك الميتال كيتيونيزاو. علاش؟ حيت كاينين دي زيليكترون ليبر. دي زيليكترون مثلا هنا كاين لهاد لاطوم وكاين هاد الالكترون لهاد لاطوم، هذا راه كيتحرك اون فوا يكيتي هذا بلاصتو، هذا يكيتي البلاصه ديالو غيجي بلاصتو هذا. دونك ما كنهضروش على فريمون اون ايونيزاسيون، غير باش ما يتخلطوش لكم المفاهيم. دونك سي با اون ايونيزاسيون vu que l'effet photoélectrique est provoqué la circulation d'un courant électrique. Donc, je n'ai l'énergie d'extraction, هي l'énergie qu'on doit donner à un atome pour éjecter un électron. Bien, donc elle y a la définition. Voilà, حنا سالينا la première question. La deuxième question فيها نحاولوا بما امكن اكسبلواتيو هادشي اللي قلنا هنايا، ولكن على دي فورمول و دو كالكول نوميريك ديال لي فالور. Bien. Alors, la deuxième question, on a le travail d'extraction ديال le sodium W0 égale 2,118 électronvolts. Bien. Il nous demande de calculer la longueur d'onde seuil. Donc, calculer la longueur d'onde seuil lambda 0 de ce métal. يعني نحاولوا نexploiter داكشي اللي شفنا قبيلات. Alors, lambda 0 égale وشحال؟ دونك هنايا باغ ديفينيسيون نحاول نعطيكم غير رابيل. هذه ليكواسيون داينشتاين. ليكواسيون داينشتاين هي H nu égale W d'extraction يعني W0 plus une énergie cinétique EC. دونك نعاودو نعوضو شاك تيرم من هنايا، غادي نديرو H nu 0. هادي سي لا لونغ باردون سي لا فريكونس سوي. كنقولو فريكونس سوي يعني هي لا بلو بتيت فالور de la fréquence اللي كتفيريفي ليا ليفي فوتوالكتريك. قبيله هضرنا على لا بلو غروند فالور في لامدا، ولكن طونكو هذا ولامدا انفيرسومون بروبورسيونيل، دونك هذا نهضروا عليه الصغير، يعني اصغر قيمه ديال التردد اللي تقدر تعطيك ليفي فوتوالكتريك. و او سي كلشي كيعرفها، هذه غنيه عن التعريف، هذه قريناها من الثامنه، هي ان دومي ام في او كاري، ولا من التاسعه عيقت واحد شويه. راك عارف الاساتذه ديالنا تبقى يقول لك قريتيه هو راه ما قراه حتى الباك، تيقول لك انت راه قريتيه في الساعه. دونك اش نو 0 يفو ميو نخليوها هكا اش نو 0، وهذه لينيرجي سينيتيك هي لا شارج ديال الالكترون فوا او 0. شنو هو او 0؟ هذا هو لو بوتونسييل داغي. بمعنى البوتونسييل داغي هذا هو البوتونسييل اللي الا ابليكيتيه على الكاثود ديال السيركوي الكتريك ديالك ملي كتكون كتكوليكتي لي زيليكترون كتحبسهم كتوقفهم. دونك خاصك اون سيغتان فالور دو بوتونسييل باش تحبسهم، كنسميوه بوتونسييل داغي، باينه من السميه ديالها. بيان، يلا نتريتيو ليكزارسيس ديالنا. اش قالك كالكولي لا لونغور دوند سوي، يعني كيهضروا لنا على هذه اللي مخبيه هنا. علاش؟ حيت عطاونا هذا وحنا كنعرفوا بلي هذا كيساوي هذا، اصلا لا كونستانت بلانك معروفه. اون سي كو W0 égale H nu 0. وكنعرفوا نو 0 هي شحال؟ هي H C sur lambda 0. Donc on peut déduire lambda 0 implique lambda 0 égale، نقدر نجيب هذه لهنا نجيب هذه لتحت. Donc c'est HC sur W0. alors l'application numérique بغيت نديرها معكم. علاش؟ لان الاغلبيه ديالكم كيمشيو لهم التحويلات. H هي 6.1
62 10 أس ناقص 34. عقلوا على أن لا كونستانت بلانك فين ما تكون عندكم عرفوا راه عندكم جول سكوند موان 1 ياك. دونك هذه جول سكوند موان 1. سي هي 3 10 أس 8 متر بار سكوند. دونك ديك سكوند موان 1 مع سكوند موان 1 حنا شنو غيطرا؟ بقات لي دبليو هي 2,118. ردوا البال دابا هذه بالالكترون فولت ولا كونستانت بلانك بالجول. سوا هذا غادي نحولو من الجول للالكترون فولت، سوا هذا نحولو من الالكترون فولت للجول. باش نحول من الالكترون فولت للجول يكفي انني نضرب ونقول بلي ان الكترون فولت هو 1,6 10 بويسونس موان 19 جول. هذه راه هي لا شارج ديال الالكترون. متفقين؟ داكشي علاش ان الكترون فولت او جات من لا شارج. متفقين؟ هاد لا فالور جات من لا شارج ديالها. دونك هنايا عندي الحق ندير اللي بغيت. من الاحسن اني نشد هادي الا بغيت نحولها من الالكترون فولت للجول. شنو غادي ندير؟ نقول 1 جول كيساوي 1 الكترون فولت مقسوم على 1.10 بويسونس ماشين. دونك هادي سوا نقسم، سوا الا بغيت نحول مثلا هادي نضرب في 1,6 10 بويسونس موان 19 صافي. دونك انا حولت هادي للجول، الجول يمشي مع الجول الى اخره. شنو غتبقى ليا؟ بقى ليا غير المتر. دونك هنا لامدا زيرو ايكال ندير لابليكاسيون نيميريك. دونك الا درتو خليوها الشرفة كالكولاتريس غادي تجينا 0.58 ميكرو متر. متفقين؟ دونك هذه هي لا فالور ديال لا لونغور دوند سوي. بيان. بوتي بي قالوا لنا on éclaire successivement la plaque par 3 radiations de la longueur d'onde. لامدا زيرو وحده كتساوي 0,662 الاخرى هي 0,6 والاخرى 0,39 كلهم بالميكرو. متفقين؟ دونك عندنا لامدا زيرو كتساوي 0.662 ميكرومتر، لا دوزيام كتساوي 0,6 ميكرومتر، لا تروازيام كتساوي 0,39 micromètres. La question c'est les trois radiations permettent-elles l'émission d'électrons par la cathode au sodium? Vous justifiez votre réponse. Alors شنو خاصنا نديرو؟ خاصنا نديرو التيست. الا لقينا اي وحده من هادو كبر من هادي ما عندكش ليفي فوتوليكتريك، لقيناها صغر عندك ليفي فوتوليكتريك. بيان ايفيدون هادي كبر هادي كبر الوغ كو هادي صغر من لامدا زيرو. دونك هادو سموهم واحد هما زوج ثلاثة. دونك اون لامدا 3 انفيريور على لامدا زيرو. دونك غيكون عندك افي نبقاو نسميو فوتو الكتريك بي او هكا صافي. في لاسويت عندكم ديروها في الكونترول نديو معكم هاد الذنوب ديك الساعه. بيان. دونك بقات لنا لا تروازيام كيستيون. لا تروازيام كيستيون دايرين لنا فيها ديك القضيه ديال الهبل تربح. علاش؟ قال لك لوغسكو لا سيلول ايت اكليري باغ لا رادياسيون دو لا لونغور دوند لامدا كتساوي 0.39. سبحان الله هي اللي كاينه الفوق غير باش تيدقوا عليك فيقه فلان راه هذيك اللي خاصك تجاوب عليها في السؤال رقم 3. Petit b, bien. Donc, quelle est la vitesse maximale avec laquelle les électrons quittent la cathode? Alors, هنايا نرجع عاوتاني دوك لي تروا غولاسيون اللي كتبنا قبيله اللي هما هادو. فين عندك لا فيتاس كينحس لا فيتاس هنا مزيان، ولكن الفوميو نستعمل هادي كتساوي W0 بلس 1 دومي ام في او كاري. علاش؟ باش ما نعاودش الخدمه من جديد. الا بغيت نحسب لا فيتاس هادي نو زيرو هي سي سور ما كاينلاش. دونك نهز هادي صاينه نقصها من هادي نديرها كتساوي. متفقين؟ دونك كاتريام كيستيون. اون سي كو حنا عارفين بلي اش نو ايكال دبليو ديكستراكسيون بلس 1 دومي ام في او كاري. دونك 1 دومي ام في او كاري ياك هي حاصله هنا. علاش ما نبداش بها هي الاولى؟ لانكم ولفتوا لي فاريابل ديروا مع اليسار كتساوي اش نو موان دبليو ديكستراكسيون مزيان. دونك في كاري كتساوي اش نو موان دبليو ديكستراكسيون مقسوم على شحال؟ على ام هادشي كامل مضروب في جوج. وها واش كنديرو من بعد الشرفه
تنديرو لا racine au carré donc 2 h nu moins w0 sur 1. Bien. Donc هنا نديرو application numérique. نحاول نديرها كبيرة هنايا باش يبانو ليكم les différentes valeurs. Bien. Donc 2 ما عليها حرج. h هي 6.62 10 أس ناقص 34. donc راه جول ياك. لا longueur d'onde هادي ما عنديش لا فريكونس باش ندخلها، ولكن عندي لا لونغور دوند قالوا لي 0.39. دونك في هاد لو كا شنو غادي ندير ديك سي سور لومدا. وشنو هي السي؟ هي 3 مضروبه في 10 أس 8 متر ونقسم على 0.39 ميكرومتر، دونك نضربها في 10 أس ناقص 6. انا حولت كلشي للمتر. بيان. بالجول نخليها بالجول موان دبليو ديكستراكسيون قلنا هي 2.118 جو بونس 2.118 اكزاكتومون. دونك نحولها حتى هي لاياش من الالكترون فولت للجول. دونك نضربها في 1.6 10 أس ناقص 19. بيان. ونقسم هادشي كامل على شحال؟ على ام لا ماس ديال الالكترون. انا عطاونا هنايا لا ماس ديال الالكترون شحال كتساوي؟ كتساوي 9 10 أس ناقص 31. واش تحول من الكيلوغرام للغرام ولا داك العجب؟ لا، انا نعطيكم واحد الطريقه. شوف هذه غتفشل لكم كلشي. ديك القضيه ديال صافي ما عمرك تبقى تغلط فين ما تكون كتحسب شي غولاسيون وانت عارف ديك لا غروندور اللي عندك باش كتخرج. مثلا فيتاس باش كتعطي فيتاس متر بار سكوند. متر هو لونيتي في السيستم انترناسيونال وسكوند هي لونيتي في السيستم انترناسيونال. دونك كاع هادو اللي عندك هنا حولهم للسيستم انترناسيونال. متفقين؟ ما غتغلطش. دابا الكيلوغرام ولا الغرام؟ الكيلوغرام هو اللي كاين في السيستم انترناسيونال، دونك هذه غتبقى بالكيلوغرام. وغنكون ما بقاش نحمق راسي في لي زونيتي لان هذه تخرج لي متر بار سكوند. دونك كاع هاد لي فالور اللي هنا راهم بالسيستم انترناسيونال. جول سكوند متر كيلوغرام. دونك هذه تخرج لي متر بار سكوند. بيان. ايغال ونديرو لا فالور ديالهم شحال كتساوي. دونك لا فالور هي 6.15 10 أس. دونك 1 2 3 4 أنا كندير لك الحساب ديال 5 متر بار سكوند. متفقين؟ دونك هي 6.15 10 أس 5 متر بار سكوند. هذه هي لا فيتاس ديال لي زيليكترو ولا ديال لي فوتو الكترون. بعض المرات كنسميوهم حتى دي فوتو الكترون. بيان. دونك لا كاتريام كيستيون هنا صاوبناها. لا جو بونس هذه لا تروازيام. Quatrième question. Il nous demande quelle est la tension U0 اللي خاصنا باش نحبسوا لي زيليكترون ما يوصلوش ليا لانود، يعني يبقاو حاصلين في الكاثود. كنسميوه لو بوتونسيال داري. دونك حسبوا U0 اللي هو بوتونسيال داري. شنو هو هذا البوتونسيال داري؟ عندنا علاقه ديالو باينه. شنو عندك؟ عندك اسيدي H نو كتساوي W0 بلس EC ولا Q فوا هاك. متفقين ولا؟ جو بونس كاين اللي كيدير ليها هكذا، كاين اللي كيدير لا فالور ابسولي على لا شارج. متفقين؟ دونك حنا ما يهمناش. H نو موان W0 كتساوي Q فوا نو زيرو. دونك بإمكاني ندير هنايا كو U0 نسميها نو. U0 هي H نو موان W0 قسم هادشي كامل على ك. مزيان. ونحسب H. دونك هاد لا ميم اكسبرسيون اللي كاينه هنا الفوق غادي نديروها. اوغ انا شحال غادي نقسم؟ غنقسم على 1.6 10 أس ناقص 19 كولوم. متفقين؟ ونعطيو الريزولتا من بعد نشوفو شحال غادي يساوي لنا هنايا. دونك ملي كنديرو لابليكاسيون نوميريك كتخرج لنا 1.06 شحال. ياك خلينا هادشي كامل سيستم انترناسيونال شحال غيخرج لك l'unité ديال البوتونسيال سي الفولت. دونك سي 1.06 فولتا. بيان. دونك هكا غادي يكونوا سالينا لو دوزيام اكزرسيس ان شاء الله. ونتلاقاكم في لا تروازيام فيديو ان شاء الله سكي كونسيرن لي في كونطون. بيان. اللي عنده شي غومارك سكي كونسيرن هاد لا فيديو يديرها. ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو. اول حاجه انا ما بغيت لا لايك لا حتى شي حاجه، بغيت غير الفيديو يتبارطاجا باش تعم الفائده لكاع عباد الله. متفقين؟ واللي عنده شي مشكل ولا شي بارتي في الكور بالضبط راني كنجمع كاع لي غومارك ديالكم باش منين نوصل
نقدر نقول لكم بالاسم شكون اللي طارح لا كيسيون باش نبين لكم اللي راه هكا كان اونفيزاجي كاع الناس اللي كتكتب لي في لي كومونتير وكنخدموا على محمل الجد قسما بالله. يعني البروبليم ديال الباكيدون اللي قالوا بزاف ديال البنات ولا بزاف ديال الدراري في لي كومونتير غادي يتحل ان شاء الله ابتداء من لا فيديو الجايه لان نكملوا فيها لا سيري. لا فيديو دابري اللي غادي اتاكي فيها لي كومبليمون ماتيماتيك يعني الباكيدون ليطالمون ديالو، الباكيتون غوسيان الى اخره. متفقين؟ ترانسفورمي فوريه حتى هي الا كان عندكم فيها المشكل دون مانيير دو دوطخ. هذاك الشيء كامل بروبليم ماتيماتيك ماشي شي حاجه اللي صعيبه. متفقين؟ دونك على بركه الله نشوفكم في الفيديو الثالثه سكي كونسيرن لا تروازيام بارتي ديال هاد لا سيري اللي هو 3 اكزرسيس على لي في كونطون. دونك شكرا بزاف والسلام عليكم ورحمه الله.